كل ما قلت لكم رياضة قلتوا نمشي ونسبح ونسبح ونمشي ونمشي ونسبح. وبعدين تدرين شنو عندكم السباحة؟ تقطون روحكم بالماي. والله العظيم اعرف وحده قالت لا اله الا الله اليوم سبحت ساعتين، مو سابحه، انا متنقعه بالماي بالبحر، بس تشوفين راسها ثابت بمكان واحد. شنو قالت لها تنقعي؟ تدرين السباحة شنو؟ السباحة الحرة تنطلقين رايح راد رايح. والله اني اذكر شفت يابانية لا اله الا الله ضعيفة كأنها سلقه، ما شاء الله اليابانيين ما عندهم متن. شفتها في نادي وكان حمام السباحة اولمبي كبير، تجي الصبح مبكر تقفز ور ور. انا كنت على جهاز المشي تبارك الرحمن ما شاء الله ور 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 بالضبط 60 دقيقة. هذا اللي يسمونها سابحه، حاطه طفاحيه وقاعدة وتسوي. ما عندكم مكان نسبح؟ لا تحصل. انا تحكي عن اللي يروحون الشاليهات، حريم لما يروحون الشاليهات حاطه طفاحيه وقاعدة وتسوي كذي وتقول سبحت. لا، السباحة مجهده وتحرق سعرات حرارية عالية، سباحة حره ينطلق يروح ويرد. فانتوا فكرة ان انا قاعدة اسبح وانت متنقعه الغوها، قولي تنقعت، لا تقولي سبحت. وكل ما قلت مشي وسباحه وسبح، وين تقوية المفاصل؟ وين تقوية العضلات؟ العضلة هذه ايش بتقود؟ انا ما قاعدة استخدمها، اذا ما قاعدة احرك ايدي في الزوايا السبعة. رفعي ايدك تقدرين؟ لا.